ليكيب يو السلام عليكم مرحبا بكم في ايبيزود جديد تاع كليك. اليوم ايبيزود اسي سبيسيال كيما راكم تشوفوا، ما رانيش في استوديوني انا نيمينا. ايبيزود سبيسيال كوفيد 19 رانا في الدار كليك كونفيني اكزاكتومون. وباش نقعدوا في دارنا وفي امان مهنيين خممنا باش ندير لكم ان ايبيزود اللي معمر بلي بون بلون. نهضروا على السبور، على الموسيقى، على لاغ، على لي فيلم ولي سيري ايتترا. دونك حنا واش نقول لكم، قعدوا معنا باش نديكوفريو. نتكلموا في السوجي تاعنا نهار اليوم. لازم نفكركم بكلكو جيست اي كونسين لازم كامل نديروهم باش نحميو نفوسنا من الكورونا فيروس. العفسه الاولى اللي لازم نديروها سي بيان غسل اليدين بطريقه اللي حيكون مداوم عليها حتى وين كنا في المنزل ولا تحتمت علينا الخرجه. لو جيل ديزانفيكتون راح يكون صديقنا الوفي. الحاجه الثانيه السعده والعطيس راح تكون هنايا في الكود. دونك اون غرو سا فرا ان دام سالو على مود لا علينا. العفسه الثالثه اللي لازم نديروها سي بيان نيفيتيو الخميس والتسلام والتعناق وكلش. هذا كامل نانوليوه بور لو مومون باسكو الفيروس بهذه الطريقه ينتشر بسرعه. عفسه واحده اخرى لا بانوا فينا الاعراض ولا لي سيمبتوم كيما الحمى، كيما لا تو تاعنا اللي تكون سيش، ولا حتى لا بيرت تاع لو غو تاعنا، لازم نعيطوا لو 30. وحاجه مهمه ثاني لازم هاد لي كونساي ولي زافيرتيسمون نتفاهموا بيناتنا. باغ اكزومبل تحكي اصحابك والاصدقائك ولا فامي ديالك، سي تري امبورطون سورتو الدراري صغار اللي هما ما راهمش فاهمين بزاف وشنو هو الفيروس. على بها في لا ديسكريبسيون هنايا تحت لا فيديو كاين ان ليان وين فيه طرق فاسيل باش تفهم الدراري وشنو هو الفيروس وكيفاش يجتنبوه وكيفاش ما يتنفكتوش منه. الحاجه اللي تري امبورطون في هاد لا بيريود سي لازم نريحوا في الدار، ما نبوجيوش غير اون كا دورجونس ولا للضروره. كي تريح في الدار راح تقول لي واش راح ندير. اي سي بور سا حنا جبنا لكم دي زاستوس وعفايس ديروهم في الدار اون بلوس باطل. بون لا باس كي تكون مريح في الدار تحب تشوف لي فيلم ولي سيري اللي عنده نتفليكس امازون برايم ايتترا بصحتو. مي سينون اللي ما عندوش كاين اوبن كولتور، اون بلاتفورم اللي حاطه دي كلاسيك تاع لي سيري لي دوكيومونتير اي لي فيلم. نلقاو باغ اكزومبل دي كلاسيك تاع شارلي شابلين، الفريد هيتشكوك ايتترا. ما نساوش يوتيوب اللي فيها دي ويب سيري اي ميم دي سيري غراتويتمون كيما لا سيري تاع كاملوت اللي موجوده في لي 6 سيزون تاعها غراتويتمون سور يوتيوب. لي فيلم الجيريان تاني موجودين، كاين لا سيليكسيون دو بلو دو 200 فيلم الجيريان اللي مدتهم لنا غيد الجيري اي فيني كولتور. ليان في لا ديسكريبسيون دي فيلم تري كولت كيما قنديل تاع نبيل عسلي، جور دافون مع سهيله معلم. لو ان تي في تاني دخلت روحها دارت اون شان يوتيوب تاع لي كلاسيك اللي كبرنا بهم، من حسن نيه، طاكسي المخفي اي ميم دي ماتش اللي نجازوا وحنا كنا مازال ما زدناش. وي الماتش تاع 82 كاينو. ماشي باسكو كنا مريحين في الدار ما نديرو سبور نلقاو لي اكسكيوز تو سا، باسكو يا بلان دو سيت انترنت اللي يزوفر دي ابليكاسيون فيهم دي بروغرام باش نغارديو لا فورم تاعنا وباش نيفيتيو لي كيلو اون بليس. باسكو يا ربي كامل لي تراجي بين البيت كوزينه صالون تو سكي افيك سي با بور دو سبور. Quelle l'application Better Me que j'utilise personnellement. Elle est bien. La deuxième application اللي نقدروا نسجلوها لكم سي بيان الجماعه اللي راهي توجد للصيف ولا مقارديه اسبوار هايلين نتوما كملوا كيما راكم. لابليكاسيون اسمها دي موسكل ابدومينو. سينو يا اوسي هوم ورك اوت اللي تعطي لكم دي بروغرام ادابتي لفوت نيفو وتشوفوا او فور يا ميزور ليفوليوشن تاعكم. سينو تحبوا تكونوا اسيستي وما تحبوش تنطرينيو وحدكم، بايا سبار دي زيد كي اون لين وتقدروا ديروا دي زونطرينمون ا ديستانس، يوغا، كارديو ايتترا بلا لي زيكيبمون فرانشمون بلا والو. دونك ان بتي كاري اللي تو ريجوي. تقدر تاني تبروفيتي في هذا الكونفينمون تلعب لي جو اللي كان عايش في غار وما على بالوش. هاد العوام داروا حاله لي باتل رويال كيما باغ اكزومبل فورتنايت، ببجي ولا ابيكس ولا لو ديرني كول اوف دوتي وارزون اللي هما ديسپونيبل غراتويتمون سور بي سي اندرويد اي اي او اس. بور لي بوريست كاين تاني دي ام ام او ار بي جي كيما بلاك ديزرت اللي فيه ان غرافيزم بوسي، دي ميسيون اي دي كات طوال اي باسيونون. Bon, sans oublier les classiques comme League of Legends et même des comebacks comme Counter-Strike 1.6 qui ont حلوا des serveurs gratuits un peu partout dans le monde. Coup de cœur à la rédaction pour l'application Plateau, c'est une application qui peut تلعب فيها des jeux de société مع أصحابك كيما Ludo Classic, تشيكا, الدومين, الكارتا, les jeux d'échecs, etc.
العشاق les expos, la galerie Le Pont vous propose des expos virtuelles, donc rendez-vous sur la page Facebook de la galerie. Il est donc possible de visiter les plus grands musées في العالم grâce au site internet تاع هاد les derniers كيما British Museum, كيما Château de Versailles, كيما le Louvre ou بزاف les musées. ما نسيناش تحاول المسرح واللي يحبوه لأن المسرح الوطني راهو يبروبوزي دي بروغرام للدراري الصغار وحتى للكبار على القناة تاعو تاع يوتيوب. بالك سي اون اوكازيون باش نتصالحوا مع المسرح ولا نديكوفريوه. Pour les mélomanes ومحبي الموسيقى il est possible باش تشوفوا plein de concerts sur le site Arte Concert وين كاين كامل الانواع الموسيقيه من الموسيقى الكلاسيكيه للروك حتى للراب تو سامبلومون عندكم كامل لو شوا. ابروفيتي في هاد البريود مادامك مريح باش تقرا كتابات. هاو السيت تاع لافناك باغ اكزومبل تلقى بلو دو 500 ليفر باتل دي رومون دي زيستوار دي زوفراج كولت اي ميم دي ليفر باش تتعلم كيما باغ اكزومبل دي ليفر باش تتعلم طيب ولا تتعلم لغه واحده اخرى ولا تتعلم جارديناج. تلقى كلش من جديد القديم لي كلاسيك الكبار. Pour les créatifs, la Cinémathèque algérienne lance un concours à la meilleure affiche de cinéma. Donc, comme les créateurs, dessinateurs, graphistes, etc. يقدروا يشاركوا. Le concours a d'ailleurs يلحقوا les meilleures affiches faisant la promotion تاع un film algérien ou autre كامل les genres cinématographiques. épatez-nous وخرجوا لنا عفايس شابين لازم تبعتوا une version numérique HD. Les adresses تلقاهم لتحت en barre de description. مع العلم أنه le délai يخلص le 30 avril. La marque Nikon هي الأخرى دارت des cours battle pendant tout le mois d'avril على la plateforme تاعها Nikon School. donc تقدروا تشيكيو لتحت le site تاعهم في la barre de description. كاين un petit bémol ou pas parce que كامل les cours اللي راهم محطوطين راح يكونوا باللغة الإنجليزية وبالك نبرفكسيونيو على اللغة تاعنا هولوس. mention spéciale صحاب الكوزينة ولا اللي ولاو يحبوا الكوزينة ولا اللي ديكوفراو الكوزينة. à part l'incontournable وليد il y a 2 pages Instagram اللي نسجليهم لكم اليوم. يا My Tasty Cuisine by Epti et il y a aussi جماعة الالتي واللي ردوا بالهم من ربحتيهم واللي كونترولي كلش healthy tips. franchement un délice نقول لكم بصحتكم من دوكا ça c'est clair. Pour les abonnés تاع جيزي لا كونيكسيون للسيت تاع وزارة الصحة مجانا هكا باش نقدروا نتبعوا الأخبار تاع الكوفيد 19 اون طون ريال. تاني كاين الرقم الخاص بالوقاية ضد فيروس كورونا اللي هو 30 تقدروا تعيطوا تانيك باتر من عند جيزي. Et sachez que même pour les abonnés Jay-Z راكم عندكم accès gratuit الميسنجر et Facebook. Voilà. بطل من عند لا ميزون روح. Et sachez que les abonnés تاع Jay-Z عندكم accès لدي بلاتفورم universitaires بطل et même des cours en ligne في l'application تاع Jay-Z. كاين اوبسيون تانيك الجماعه اللي عندهم بوس ايزي دونك تقدروا تاكسيديو وتسمعوا جو راديو باتل. سينو بور فينير ما تنساوش تابونيو في لا باج تاع جيزي باسكو دي كونكور فريكون pour gagner des cadeaux soit des comptes Netflix ولا حتى des cartes cadeaux Play Store etc. فوالا ليكيب وصلنا لفتره هذا الابيزود. جيسبر نكونوا عاوناكم في هذا الحجر الصحي. قولوا لنا انتم ثاني اون كومونتير كيفاش راكم تجوزوا الحجر الصحي تاعكم. اسكو عندكم دي زاستيس في هذا الكونفينمون بارطاجيوهم لنا في لي كومونتير. بيس. انا ما بقى لي غير نقول لكم prenez soin de vous et de votre وريحوا في ديوركم. تشاو.